اول مرة نشوف ورده هازه ورده. وانا اول مرة نشوف حمار راكب فوق حمار. روحي تعطيها الحاجة. علا ضربت مرتك يا الحج. دايرة ماسك بالجوز واللوز والعسل حر، من بعد طيبت لي عدس في العشاء. زيد اضربها يا الحج. والله يا وليدي عماد، بكري كي كنت ندخل للغابه سبع كي يشوفني يهرب. برك انا من تمنيك تاعك عميل هواري، انت راك تدخل للدار تخاف من ضاويه وتقول لي سبع. نوض يا حمزة واحكي لهم كيفاش كنت وكيفاش ربي تابع ليك كي كنت هامل وتدير في الفساد. من اللي عرفتك يا شيخ وانت فاضحني من جامع لجامع. يا امام، عندي جن يروح شهر ويجي شهر. هذا باين يخدم في سونتراك، ما تسمحيش فيه. لازم تجي لدارنا باه نتفاهموا على الصداقة، الذهب والدراهم. وقيل انا راني حاب نسترك وانت حابة تعريني. يا الحاج، واش بيك وليت دير لي واحد برك وترقد؟ الله غالب، الموتر يا الحاجة. دام ونقر ونخي ونبر ونطر ونطوس. يا الحاج البشير، 50 عام وانت تكيف الدخان، كل يوم تهدراه، ولا عندك مرسيدس ولا اودي. تحيت كامل، لا دخان لا شمه، ورينا المرسيدس اذا كسبها.